السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة ورمضان كريم. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد لي تارتوليت ديال بالشوكولات والكارامبار. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui je vais faire avec vous des tartelettes au chocolat et au carambar. اول شيء غادي نبداو بالعجينه ان شاء الله. دونك لا بات بريزي ولا لا بات سكري. غنبداو بالعجينه ديال لي طارت. غادي نحتاج ليها 250 غرام ديال الطحين، عندي هنايا 80 غرام ديال السكر كلاصي، واحد شويه ديال الملح، عندي 100 غرام ديال الزبده وبيضه. دونك pour faire ma pâte sucrée, j'ai besoin de 250 g de farine, 80 g de sucre glacé, une pincée de sel, 100 g de beurre, un œuf. اول شيء البنات كنديروا الزبده ديالنا نخدموها بعدا شويه، تكون في حراره المطبخ. نخدموها اون بوماد. Je vais essayer de travailler un petit peu mon beurre. Donc après je rajoute mon sucre, نزيد السكر ديال الكلاص. كندير البيضه ديالتي البنات هنا، كنطربها مع الملح. Donc je vais battre mon œuf avec une pincée de sel. ومن بعد كنزيدو على الزبده والسكر ديالي. غادي نحرك هاد المكونات مزيان. البنات غادي نطرب المكونات ديالي، البيض والزبده والسكر بالطراب ونعاودو نرجعو. دونك جو في باتر سا اي ابري اون روفيان. دابا البنات كنزيدو الطحين ديالنا نجمعوها. دونك جو مي ما فارين. نخدمو شويه العجينه ديالنا البنات هكذا باش كتدخل كاع المكونات. on travaille un petit peu notre pâte comme ça. دابا كنديروا العجينه ديالنا في واحد البلاستيك، لان خصنا نخليوها تبرد مزيان البنات. قد ما خليتوها تبرد احسن. On va laisser notre pâte refroidir. Ça serait bien si vous la laissez au moins 2 heures pour avoir un bon résultat. Donc قد ما كتخليوها كما قلت لكم البنات. البنات غادي نصاوبوا لا غاناش ديالتنا ان شاء الله. عندي هنايا 150 غرام ديال الشوكولات، انا اختاريت الشوكولات الحليب، تقدروا تختاروا الشوكولات الاسود. عندي 40 غرام ديال الزبده، وما غاديش ندير السكر البنات في لاكاناش، غادي ندير الكارامبار. هاد الحلوه هادي كتعرفوها كلشي كيعرفها، كارامبار كراميل. غادي ندير واحد 20 حتى 25 وحده. وعندي هنايا 260 مليلتر ديال لا كريم. Donc pour faire notre ganache, donc j'ai besoin de 150 g de chocolat. J'ai choisi le chocolat au lait, 40 g de beurre, j'ai 25 carambars au caramel et 260 ml de crème.
اول شيء البنات غادي نديرو هاد الكرامبار كاسرول، غادي نزيدو عليها لا كريم ديالنا وغادي نديروها فوق العافيه باش نذوبو هاد الكرامبار. دونك جو في بورتي سا jusqu'à ce que ça soit fondu les carambars et on revient. بعد ما ذوبنا الكرامبار ديالنا في لا كريم البنات كنزيدوها على الشوكولات. Donc on rajoute notre crème carambar sur nos chocolats. Donc je vais le laisser 3 minutes avant de mélanger. غنخليوه واحد 3 دقائق باش يذوب لنا الشوكولات، عاد ندوزو نكمل. دابا كنحركو دابا البنات كنزيدو ديك 40 غرام ديال الزبده لا غاناش ديالنا. دونك جو راجوت لي 40 غرام دو بور ميلونج. دونك جو ميلونج تو سا اي جو مي دو كوتي. غادي نخلط مزيان هادشي ونخليه على جانب. دابا البنات غادي نصاوبوا واحد لا كريم شونتيي ان شاء الله اللي غادي نزينوا بها هاد لي طارطوليت. غادي نحتاج لهنايا واحد 8 ديال الكرامبار، وعندي هنايا 250 مليلتر ديال لا كريم. كنديروا دونك الكرامبار ديالنا في الكاسرونه، وغادي ندير النص ديال لا كريم هنا اللي غندوب فيها هاد الكرامبار، والنص الاخر غادي نخليه نديرو في اوفري. دونك بور فير ما كريم شونتيي j'ai besoin de 8 carambars, 250 ml de crème. Donc je mets la moitié dans ma casserole avec les carambars et le reste je le mets au frais. La crème ديالتنا دابت البنات، دابا كنديروها هنا. Donc notre crème, voilà, j'ai laissé donc que ça a fondu les carambars. Donc je vais la filmer au contact. غادي نفيلميها البنات وغنخليها في الثلاجه تبرد ليا، لان مازال غادي نطلعها مع لا كريم اللي بقات ان شاء الله شونتيي. دونك جو دي ا توت على بعد ما خلينا العجينه ديالتنا بردات البنات غنطلقوها. On étale notre pâte. دابا غادي نقطع كسر من نقطع دائرات كبر من لي طارطوليت البنات. الطارطوليت ديالنا كيجيو هكذا البنات. غادي نكمل التقطاع ديال لي طارطوليت ديالي ونعاودو نرجعو ان شاء الله. دابا كنثقبوا الطارطوليت ديالنا البنات وكندخلوهم الفران شاعل على 180 15 حتى ل 20 دقيقه ان شاء الله. Donc on pique nos tartelettes et donc je vais les mettre à 180 degrés pendant 15 à 20 minutes. لي طارطوليت ديالنا البنات طابو ها هما كيجيو هكذا. دونك خليناهم حتى بردوا. دابا ان شاء الله غادي نعمروهم بلا غاناش ديالنا. بسم الله كنديروا لا غاناش.
كيجيو هائلين البنات هاد لي طارطوليت، نتمنى ان شاء الله تجربوهم. غادي نعمر لي طارطوليت ديالي وغادي نخليهم ندخلهم في الثلاجه يبردوا ليا حتى يبردوا مزيان لمده على الاقل ساعه، ونعاودو نرجعو باش نصاوبو الكريم شونتيي ديالنا. دونك مي طارطوليت فوالا، دونك j'ai mis les ma ganache. Je vais les laisser au frais pendant 1 heure et après on passe pour faire notre crème chantilly caramba. البنات دابا غادي نطلع لا كريم ديالتي. دونك هذه لا كريم اللي درناها بالكارامبا. Donc je vais monter ma crème chantilly au caramba pour la décoration. وكنزيدو هذيك اللي بقات لينا البنات، بقات لينا حيت كانت عندنا 250 مليلتر، درت شويه ذوبته مع الكارامبا واللي بقات درتها في الثلاجه. دابا غادي نطلعهم. Donc je vais monter ma crème. البنات بعد ما خلينا لي طارطوليت ديالنا بردو ولا كريم ديالتنا طلعناها، دابا كنزينوا الوسط ديالهم بهاد لا كريم هادي. من بعد غنزينوهم بشويه ديال الفيرميسيل الشوكولات. يجيو هائلين البنات، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الوصفه، تجربوها. وما تنساوش اللايك والجرس سبسكرايب. Donc en attendant une autre recette sur ma chaîne, je vous dis si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de liker. Et donc je vous dis à la prochaine recette. إلا عجبتكم الوصفه البنات ما تنساوش تلايكيو، ونقول لكم الى وصفه قادمه ان شاء الله ورمضان كريم.